عليكم ورحمة الله. طلع واحد الجزائري جاب لنا الدليل أن مكة المكرمة الأصل ديالها راه كان في الجزائر وتسرق. أي يا سيدي تسرق من الجزائر. وشاهدوا معايا الفيديو وحكموا، شاهدوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو الزوج. اليوم سأعطيكم برهان، أول برهان بأن مكة المكرمة في الجزائر. الجزائر فيها ولاية تسمى بسيدي بلعباس، يمر عليها واد اسمه واد مكرة، سأكتبها. انظروا جيدا. واد مكرة، ونحن نعرف بأن اسم مكة المكرمة نكتبها كهكذا. مكة المكرمة. لو حذفنا الراء سنقرأها واد مكة، واد مكة إذا حذفنا الراء. مكة المكرمة. ماذا فعل القدماء؟ أضافوا الراء لمكة ليجعلوها مكرة. وحتى في كلمة المكرمة حذفوا الميم وجعلوها مكرة. وأنا أقولها أمام رب العالمين، حسبي الله ونعم الوكيل في الأوائل الذين حرفوا كلمة مكة إلى مكرة. الخوت السيد محن ستيلو السبوره وقاعد تيشرح ويمحي في الراء ويمحي في الميم ويزيد في الميم، بوحدو تما تمحى ليهم الناس، تمحى ليهم العقل. الجزائر مشات في حالها اسيدي. قال لك واد مكة واد مكرة كان في سيدي بلعباس ورجعوه واد مكرة، سرقوه مكة داوها للسعودية وداروا ليهم واد مكرة. وشوفوا معايا دابا التفرويح كي داير قبل العلالي، كلشي بالعلالي. ها انتم شوفوا، شاهدوا معايا ثاني المهازل. راه سرقوا جامع القرويين في فاس، قال لك ماشي هو اقدم جامعه في العالم. ها اقدم جامعه في العالم، جامعه مادورا اقدم جامعه قال لك في العالم. دابا هذا واحد اللحاس ديال الكابرانات تا هو، بلا ما نذكروا الاسم ديالو ولا نروجوا ليه ولا نديروا ليه الاشهار، ما عندنا ما نديروا به. ها هو جايب سيدي قال لك جامعه مادورا اقدم جامعه في العالم. شوفوا العقدة ثاني النفسية تجاه المغرب. دابا معقداهم ثاني جامعه القرويين فاس اقدم جامعه معروفة في العالم كامل باسره. لا سيدي قال لك جامعه مادورا حنايا. ها انتم شوفوا السرقة دابا كيفاش دايرة. شوفوا دابا المشكل ديال الجزائر، هو دابا الجزائر السنة ديال التاسيس ديال 1962 اساتها فرنسا. دابا هذه في حد ذاتها عقده. دابا الجزائر اساتها فرنسا في 1962. دابا ما عندك كي دير ليها شي تخريج، لا بغيتي دير ليها شي تخريجه ما عندكش كيفاش دير ليها، ولا تلعب بحال هنا ولا لهيه ما عندكش كيفاش دير ليها. تيحاولوا هما يسرقوا من هنا ومن هنا لعل وعسى يصوبوا لا كان شي حاجة ما تصوب. دابا حط راسك انت جزائري، حط راسك انك انت جزائري. شكون اللي اسس هاد الجزائر؟ هي فرنسا. دابا ما كاينش كيفاش دير لها. دابا هادي راه مشكلة في الحقيقة. دابا علاش تشوفوا دابا هاد العقد اللي عند الجزائر؟ راه حتى هادي راه عقده. دابا ما كاينش، دابا خرجوا لي دابا نتوما ديروا لي شي تخريجه كيفاش غنديروا ليها هادي. يلا جزائر اسستها فرنسا، يلا ما كاينش كيفاش دير ليها. تيحاولوا هما دابا يسرقوا من هنا جامعه. لا سيدي، حنا هادي راه هي اقدم جامعه. اهرام راه كانوا في الجزائر وحولوهم لمصر، وتمشي يشرحوا لك كيفاش تحولوا، راه ما عندهمش مشكل. شوفوا دابا معايا العبث، كيوريوك كيفاش تحولوا ثاني تموتوا بالضحك. يوريوك كيفاش تحولوا من الجزائر لمصر. مكة المكرمة راه شفتوها كيفاش تسرقات، ها انتم بالدليل. وكاينين فيديوهات اخرين ثاني من مسؤولين تيقول لك مكة المكرمة راه كانت في الجزائر. دابا شوفوا دابا معايا الناس صافي تمحى لهم العقل، كيف ما داك كان تيمحي في الميم والراء، الناس تمحوا لهم العقل. باب المغاربة وقف جزائري هذاك. وشوفوا دابا شوف اخر الكلام هو نيت من عندهم، من عند الرئيس تبون، هذا اللي حاطينه العسكر الرئيس تبون. ها انتم شاهدوا مصفي الصافي من الاخر.